بنت عمي، السلام عليكم. كلشي مليح؟ ونتا فاميليا viva. جيت اليوم في هذا الفيديو باش نشرح لكم شنو وقع البارح في اليابان. غنبدا لكم التفاصيل، يعني من الاول حتى ال finale، بال détail ال détail جدك مزيان. البارح مع خوكم كيتبع داك الشيء نتاع الاعلام ديالهم الهوكيستاني، مع داك 12 12 وشي حاجة خرجوا شي تصاور، دبلوماسية الصور الهوكيستانيه، شي تصاور بان ما يسمونه بداك الشيء نتاع البوليزاريو وداك الشيء نتاع سانتاليستان راه حاضر في اليابان. جدك شوفوني شوفوني، مي الهرنونيه معها الربيب نتاعها، الربيب اللي دارتو مع القدافي، البوليزاريو في اليابان. ياك هادشي تنشر صور في الاول. من بعد ابن عمي تبين بعد نصف ساعة او اقل بان ما هو هذاك الحضور تما راه داك الشيء clandestin، داك الشيء نتاع هذاك اللي ما معروضش للعرس وباغي يدخل صحه، بحال داك الشاب المغربي ديالنا، داك اللي كان عنده شي 15 عام، 16 عام، كان داير واحد ال concept، عقلتو عليه، ديال انه كيمشي للعرس بالعراضه. دارها هنا في المغرب، دارها في كوت ديفوار، دارها في الصين، في الهند. هذاك دري صغير وداروا concept ديال الطنز. ساعة الهرنونيه هوكستان دارتها بصح، دات معها الربيب clandestin، هوية جزائريه، دخل. شفتوا داك الفيديو؟ شد واحد الكرسي في واحد القنت، جر الكرسي بعد علينا، كرسي ما عندوش تما، ما عنده تما لا كرسي لا ميكرو. راه كلشي غتشوفوه دابا في التصاور وفي الفيديو اللي غيدوز مع هادشي. حط الشاكوش، جاو واحد ثلاثة ديال جنوب افريقيا يمكن هادوك كيغطيو. علاش؟ باش اللي تما في القاعة ما يصورش المهزله. اين مهزله؟ غادي يجبد ينقل، غادي يجبد ينقل باش يدوز الامتحان. ضرب الجيب نتاع الشاكوش، جبد واحد ال pancarte حطها، هانتوما كتشوفوا، ودفعها، زعما راني كاين، شوفوني. شوية بن عمي ديالي، ملي بانوا التصاور من الجهة الاخرى، هذاك ال pancarte لا علاقة مع الاخرين. الاخرين عندهم واحد الزواقه في البيج يمكن هكذا دايره، هانتوما غتشوفوا، والاخرى فوتوكوبي، نعم سيدي ليك، داروها في السيبير، خرجوها من السيبير. ايوا الهرنونيه غاش غدير؟ الهرنونيه هكا دايرة. ف دابا ملي ما كايناش بلاصه، لان داك الترتيب عندهم alphabétique ابن عمي، بالابجديه الترتيب ديال اللي حاضرين في داك في داك المؤتمر. هو مؤتمر تحضيري القمه اللي غتوقع غدا. ايوا دابا نشوفوا واش غيوقع غدا عاود مع هذاك وزير الخارجية ديال اليابان، غادي يقول شي حويجات مهمة عاود كما قالهم البارح. ما علينا، من بعد نرجعوا، خليك معايا. فين كنا؟ كنا ابن عمي ديالي في ان ما هو جا داك الشيء alphabétique، يعني الدول كتبدا من A وانت غادي. وصل هذاك الربيب نتاع امي الهرنونيه، ما خصو شي بلاصة فين يتخشى، مشى للقنت. هذاك القنت جايبين Z و Z، وهو يحط ال pancarte فيها S، داك الشيء نتاع الوهم ديالو، صحراء ما عرفتش داك الشيء. دابا خصهم يردوها زبالستان باش تجي مع Z نيشان، جمهورية زبالستان، باش تجي مع بين Z و Z. كيفاش انت Z هنايا زيمبابوي، هنا زامبيا، جاي انت داخل بخنشوشتك؟ اذا خصك دير دولة سميتها زبالستان مقروها في تندوف. لا، داك الساعة حنا غنعترفوا لكم، ما فيهاش مشكل. انا بعدا من ال départ انا معترف بها دابا، زبالستان في تندوف Z، وبقوا تحطوها بين Z و Z باش، لان العبط والهبل والضعف ديال هاد الشيء نتاع هوكستان، هاد الخارجية الهوكستانيه، وصل لواحد ال niveau اخوتي، اش نقول لكم، مهازل. نرجعوا la chronologie. ملي تنشر الفيديو ديال الفاليزا والشاكوش، ها الربيب ديال امي الهرنونيه داخل بلا عراضه، جبد الورقة حطها، الاعلام الهوكستاني بغى يقلب الفيلم، لان هزيمة نكراء، فضيحه، كارثة كارثه. دابا خصو يقنع عاود المبردع تما عنده في الجزائر. اش خرج لهم؟ هذه شفتها في اوراس وشفتها في واحد العدد نتاع المواقع ديالهم. خرجوا مع داك 2:15، 2:30، 3 د العشيه، 3، خرجوا بانه شي واحد من الوفد المغربي اعتدى على كذا كذا كذا. داك الشاب اللي مشى يحيد داك الورقة نتاع امي الهرنونيه نتاع الربيب، شدوها من زاوية بعيده، فهمتي، باش يسوقوا بان الوفد المغربي راه تعدى. شوية من بعد، واحد نص ساعه، ساعة الا ربع، غادي يخرج الفيديو اخر من زاوية اخرى كيبين بان امي الهرنونيه، ولد امي الهرنونيه، هذاك اللي داير ذاك الكرافطه ومقبز، خلى الجانب الدبلوماسي والمصالح الجزائر وقلبها videur، حارس شخصي لمن؟ للشيكور نتاعو، كورغوليستان حارسة صنداليستان زباليستان. امشى يا بن عم، جاتو الغيره، جاتو النفس. دابا كون جاتو النفس على الجزائري نتاعو تقول ولد البلاد، تجيك النفس على شي حاجة ديال يعني تهم الجزائر، ولد البلاد، ولد الجزائر، النيفه جدك. ولكن تخدم videur فخريه مكاء المبردع، كديروا دبلوماسيين خدامين مسخريه والفيدورات، ها انت صنداليستان نتاع الربيب نتاع امي الهرنونيه. شفتوا فين وصلتوا الكوارث؟ ما علينا. هنا غا ابن عمي ديالي تضرب لهم كلشي في zéro. اولا الدولة الجزائرية ولات مهزله على المستوى الدبلوماسي، كتخلي clandestins بهويات مزوره وفي الشواكش وسريه وداك الشيء نتاع تدخل بلا عرضه، هذه كارثه. ثانيا تخدم videur وتخدم يعني حارس شخصي عند الشيكور نتاعك اللي حاكمك في تندوف، حاكم لك تندوف جدك. ملي تفضحت هذه القضيه، بقاو يصوروا في العشية في داك الشيء نتاع مواقع التواصل الاجتماعي نتاعتهم هذوك، بلا ما نذكر السميات، بانه شوفوني راه عندنا دبلوماسي قوي. بر يا ودي بر. اذا ولد عمي، بنت عمي، هذه هي القصه. دابا من مور داك الشيء وخرج الفيديو ديال الممثل نتاع اليابان في ذاك اللقاء. الممثل نتاع اليابان ابن عمي قال لهم اليابان لا تعترف بأي كيان خارج الدول المعترف بها في إطار الأمم المتحدة، وأي واحد غادي يجي من داتو راسو بطريقة يعني عبيطة غير باش يتصور ويتسوق المبردع، فاحنا ما كنعترفوش به ولا يهمنا الحضور نتاعو. دابا السؤال اللي خصو يطرحو المبردع على راسو، فرضا شي دولة كبيرة قبلت هاد الربيب نتاع الهرنونية في لقاء قمة، غدير معاه الشراكات. اش من شراكات غدير معاه؟ غدير لكم المسبح في تندوف، تربية سمك سميتو السلامون. وشنو غديروا معاه تما؟ زراعة اللفت؟ يعني بغيت نعرف انا هاد النوع ديال هاد الحضور هذا ديال هاد، ولا حضور غير ديال التصاور. ايوا رديتو ما تعاودوا الفضيحة بقلاقل ابن عمي. يلا bye، بسلامه، bye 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 bye. عطيتكم التفاصيل وباقي تفاصيل اخرى في الليل واخرى غدا بحول الله. الى اللقاء، دمتم بخير، كونوا بخير بالله، بسلامه، bye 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 bye, bye.